هتعملي كشري ولا يعني هتعملي حلقه كشري؟ فانت بقى عايز تعرفي طريقه الدقيق. بصي قولي لي اي تريكس انت مستعده في الكشري عموما في 2 تريكس. مطبخ الغربة برنامج بيوثق محاولاتي لطبخ أكتر أكل وحشني من مصر وأنا في الغربة. أنا إيمان والنهاردة هعمل كشري مصري في مطبخ الغربة. Are you recording؟ ماشي. النهاردة وأنا بعمل الكشري حاطة في دماغي 3 أهداف. الهدف الاولاني ان هو يبقى مش معجن، يبقى مفلفل. تاني هدف ان هو يبقى متجانس، يبقى كل العناصر اللي فيه لايقه مع بعضها، ما يبقاش طعمه صلصه عدس وبصل ومكرونه، يبقى طعمه كشري كله داخل في بعضه لايق في بعضه. تالت حاجه كل العناصر اللي فيه تبقى شبه قد بعضها، ما بقاش باكل كشري والصلصه خلصت، كشري من غير عدس مثلا، يبقى كل حاجه قد بعضها. دي الاهداف بتاعتي. هقولها تاني. الهدف الاولاني ان هو يبقى مفلفل، الهدف التاني ان هو يبقى متجانس، الهدف التالت ان هو يبقى كل العناصر اللي فيه تقريبا قد بعضها. الدقة عبارة عن توم وكمون وكزبرة ناشفة، خل وملح، بس كده. انا بحط ملح مع الثوم علشان لما انزل بالهون الملح ده بيساعد ان الثوم يتفتفت او يتكسر. ممكن ازود شوية ملح كمان عشان يساعد اكتر. هو بقى عامل زي البيست كده، المعلقة المعيارية الكبيرة. معلقة ونص صغيرين كمون، ومعلقة ونص صغيرين كزبرة ناشفة، شوية. معلقة صغيرة ملح، نص كوباية خل أبيض، ربع كوباية مية. اوكي هدوقها. هي محتاجة مية تاني، فكده نص كوباية مية. Perfect. Alright. Look at it go. Should I do that again? Yeah. البصل فيه 2 تريكس. اوكي. اول حاجه انا ما بقى يعني في ناس بتقطعه اللي هو الجوليان ده طويل وبيبقى عامل كده، انا ما اعرفش، انا بقطعه مربعات عادي، الكيوبز الصغيره دي. تعالي معايا. وبعد كده بحطه في طبق كده كبير وبقعد افركه كده عشان يفرق يعني يكتر. ماشي. انا قطعت ال4 بصلات حجم متوسط كده، يعني الحجم ده تقريبا، وفصلتهم عن بعض كده. قعدت افرك فيه لحد لما كل الطبقات اتفرقت عن بعضها كده. بعدين بجيب مثلا 3 معالق دقيق واقعد اقلبه كده بالدقيق. ممكن واحده كمان، يعني تقريبا 3 معالق ونص كبار دقيق. على جنب بقى بيبقى فيه الطاسه اللي فيها الزيت، يعني الزيت مش شالو، ماشي. ليه ممكن اقول قلشه. قولي. بتستأذني. كنت هقول يعني شالو حطه، بس مش مشكله. بس يبقى ليه عمق يعني زي ما انتي قلتي. الزيت ده سخن زياده شويه، يعني هو المفروض يبقى عند 330 فahrenheit، هو دلوقتي عند 360، بس مش مشكله عشان أنا اول لما هحط البصل درجه حرارته هتنزل. وبعدين بقى تريك نمبر 2، اول ما خلاص بحط البتاع وهو بقى بيبابل كده، بقوم جايبه ازازه الخل واقوم عامله كده. بس دي بتعمل ايه بقى؟ دي بقى اللي بتقرمش الدنيا، بيفور كده سنه صغيره، يعني مش جامده قوي، بس بيزود يعني كده، بيتجننوا كده. بس وبكمل. هو كده قرب وريحته حلوه قوي. الدقيق فعلا عمل فرق شاسع. يعني بصي يعني كل ما بنقرب من 330 فahrenheit كل ما الزيت بيسخن وكل ما البصل بيتقلي بسرعه. انا قليت البصل على مرتين علشان لو حطيته كله مره واحده هيعجن ومش هيقرمش كويس، فانا عملته على دفعتين وطلع كله مقرمش كويس. ايه الحلاوه دي. قربنا قوي. هو في المرحله دي ممكن في اي لحظه يتحرق. هو شكله فشيخ.
انا عملت البصل الاول علشان انا هستخدم الزيت بتاع البصل، هستخدمه في الرز وهستخدمه في العدس وهستخدمه في الصلصه. كوبايه مكرونه مقصوصه، دي تقريبا كوبايه سباجيتي مكسوره بالنص. محدش يقول لاي حد ايطالي عشان ممكن يهزقونا. You cut the pasta. You know that is illegal in Italy. انا بحط في الميه اللي بيتسلق فيها المكرونه ملح كتير عشان ده اللي هيتبل المكرونه من جوه. ميه بتغلي. نوعين المكرونه مكتوب على الكيس ان هما بيستووا في 10 دقايق. هحط 8 دقايق عشان انا مش عايزاها تتهري. مش هحط زيت، المكرونه ما بتحتاجش زيت وهي بتتسلق. لو الحله كبيره كفايه، ولو اتقلبت تقلبتين بس. A few moments later. هطلع المكرونه على المصفى على طول وهغسلها بميه ساقعه عشان ما تعجنش. دي المكرونه او الحاله من الحالات القليله جدا اللي ممكن اغسل فيها المكرونه، بس انا عشان عايزاها تبطل تستوي، يعني مش عايزاها تكمل سوا ومش عايزاها تعجن. شويه زيت. دي هحطها على جنب في اي حته. الصلصه دي بعملها في الاول زي شبه يعني زي دقه كده في الاول. دول المفروض الصلصه بيدخل فيها 8 فصوص توم صغيرين او متوسطين الحجم. ده توم متوحش، فانا هحط يعني هكرمه قوي واحط 5 ده كده. وهنا مع التوم معلقتين صغيرين كمون ومعلقتين صغيرين كزبره وملح. ده الزيت اللي حمرت فيه البصل، هو طبعا سبته يبرد. هحط معلقه 2 ومعلقه زيت عادي، ده زيت زيتون. وقبل ما الزيت يسخن قوي هحط ده الثوم والتوابل وشويه ملح. بحطه في الزيت وهو لسه مش سخن عشان ما يتحرقش مني. انا ليه بستخدم الزيت بتاع البصل ده؟ اللي هيعمل التجانس، او ده الفكره اللي في دماغي، يعني ان كل حاجه تبقى واخده من طعم بعضها، يبقى في خط ما بين كل الحاجات كده. بصل مقلي، توم اتشوح، هو شكله كده، هو بيبان من الريحه اكتر من اي حاجه. معلقه كمان. ده ورق لورا. انا هعمل صلصه كتير، انا بحب صلصه الكشري، ولو كتيره بتتحط في الفريزر وكده مش هضطر اعملها المره الجايه. انا بستخدم صلصه معلبه. دي طماطم ايطاليه بينقوها وهي في احسن وقت ليها وبيعلبوها فعلا احسن من طماطم فريش. هنا في مصر الطماطم فريش احسن. دول 1600 جرام طماطم. ايه يا شيخة؟ وانا بحب الصلصه تكون تقيله، فانا مش بحط ميه اساسا. ايه بقى يا شيخة؟ لو حطيت ميه بيبقى شويه صغيرين. انا دي بقى هقلبها وهسيبها تستوي بالراحه، نار متوسطه وتتقل، تستوي وتتقل. ولو حسيت ان هي هتحتاج الخلاط ممكن ابقى اعملها بالخلاط شويه. انا ما بحبش احط العدس جوه الرز عشان بيبقى مش كده. ايه ده؟ وباخد الميه بتاعه العدس دي هي اللي انا بعمل فيها الرز. ماشي. العدس ومعلقه من زيت بتاع البصل. ماشي. وميه كتير عشان الميه دي هنستخدمها. 2 3 4 5 6 7 8 9. ده شوية ملح. انا عاملة مية كتير علشان المية دي اللي هسوي فيها الرز. انا هستناه يغلي، هو تقريبا بيستوي في نص ساعة، بس انا مش عايزاه يتهري، فهخلي عيني عليه كل شوية واتشك عليه كده اتأكد ان هو لسه القشرة بتاعته ما اتفتحتش. 30 minutes later. اوكي ماشي. انا دقت العدس وهو شبه استوى، ما استواش 100%، وده اللي انا عايزاه. دي مصفى محطوطه فوق بول. الميه دي الميه اللي انا هسوي فيها الرز. انا شلت ورق اللورا علشان مش محتاجينه خالص. هحط معلقتين ملح، ودول معلقتين صغيرين ملح، ومعلقتين صغيرين سكر بني، وهقلب وهدوق واشوف لو محتاج سكر، لو محتاج ملح، ولو محتاج خل. هدوق. محتاج رشة ملح بس كمان.
بيرفكت. هديها بس خلطتين علشان الكتل دي مش عايزاها، وهخلي بالي على الحلة دي عشان غالية حلو قوي. بس هو ده اللي انا عايزاه. كده الصلصة جاهزة. دي كوباية شعرية، فانا عايزة احمرها، ودي شوية من الزيت بتاع البصل وشوية زيت زيتون. استنى بس يسخنوا شوية. انا هفضل اقلب فيها لحد لما يبقى لونها ذهبي. اوكي، ده اللون اللي انا عايزاه، ذهبي وجميل. هنزل بالرز. فكده كوباية شعرية على كوبايتين رز. على كل كوباية من دول هتاخد كوباية ونص مية. فكده 1 2 يبقى كوباية ونص كمان. هي دي نص كوباية يعني ايه؟ طب هو انا قست الرز بدي والعدس؟ لا اوكي ماشي خلاص panicked. ماشي، انا حطيت كده كوبايتين، يبقى 3. لو باظ هصرخ. انا خايفة قوي. اوكي. انا حطيت كوبايتين رز وكوباية شعرية، 4 كوبايات ونص من مية العدس. هحط دلوقتي 1.5 معلقة ملح وهقلبه شوية. هستنى لما يغلي وهقفل عليه. اوكي بيغلي حلو قوي. انا هقفل عليه واوطي النار، هوطيها قوي، وهعمل التايمر على 18 دقيقة. بس انا هركز معاه عشان لما المية تنزل وتبقى في مستوى الرز انا هحط العدس فوقيه عشان يكمل سوا في الستيم بتاع الرز. ماشي. A few moments later. الرز بقاله كده 7 دقايق والمية اللي فيه نزلت. انا حطيت العدس فوق الرز في طبقة واحدة. More moments later. بعد 18 دقيقة انا طفيت على الرز وشلته من على النار وحطاه على جنب يكمل سوا بالراحة 5 دقايق. عايزه اشوف، انا عايزه اشوف. لا بالذات البصل، اصل البصل ده في ناس كتير تسال عليه لدرجه ان بابا بيقعد يقول لماما لازم روحي اتعلمي منها ازاي تعمل البصل. انا بسخن البصل بس شوية. ماشي. الحمص انا ما عملتش الحمص from scratch عشان انا مش مازوخيه. انا هعمله out of a can من اللي هو المعلب، هصفيه وهحطه على الوش. 1.5 معلقة صغيرين شطه، ومعلقتين صغيرين من الدقه، و4 معالق من الصلصه. فدي الصلصه الحراقه، انا هدوقها. اوكي. ما تنسوش تشجعوني وتعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا جرس التنبيه عشان تعرفوا لما انزل حلقة جديدة. المكرونة actually انا مش محتاجة كل ده. شوية حمص، اوكي ناقص ندوق، ناقص ناكل. هو اولا مش معجن، ثانيا متجانس، يعني طعم كل حاجه واخد من كل حاجه. هل الكميات مظبوطه؟ كل الاليمنتس اللي فيه قد بعضها. الصلصه كتير شويه والمكرونه قليله شويه، فممكن المكرونه تزيد، بس لا هو طعمه حلو قوي. اوكي سكسس. It's very good. هتلاقوني على انستجرام وفيسبوك باسم مطبخ الغربه او ايمان's كيتشن ابراد.